عليكم الزلفلاوان. ان شاء الله la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم كيفية الروتيني تاع اليوم، voilà petite routine هكذا. شربه عندي، ندير لكم les pâtes مقارونه ب la mexicaine. voilà، هنا درت شوية زبده، شوية زيت، راني درت شوية ثوم هكذا. دوك نزيد لها هكذا poulet مقطع. هذا ماشي poulet، يعني هذه la dinde. عندي la dinde، اللي حابة دير ال poulet دير الدجاج. انا عندي la dinde، درت la dinde. عندي la dinde هكذا مقطعين مربعات. هذا نقدر سكنه les pâtes المقارون à la mexicaine، على الطريقة المكسيكيه. ان شاء الله تعجبكم. bon، donc سكرا في سكر شي شي طحن الزيت، شي طحن ندهن la margarine. راني غاسلي سكر وحيد la dinde ني انا تجي غتقلوها كشي طوح، تجي غتقلوها فين كرا الملح، تجي غتقلو مليح فين كرا الملح. شوفوا، راني زدت الملح. نزيد ندير فلفل كحل. voilà، شوفوا، زدت الملح، زدت الفلفل الكحل. voilà، هكذا. دوك نزيد هاد الخضره. واش كاين في الخضره؟ نقص النار. عندي هنا، شوفوا، جوج مغارف تاع ال maïs، جزرة صغيرة قسمتها صغيره، وفلفله خضراء مقطع صغار. voilà، شوفوا، نديرهم هنا داخل الطنجره، نخليهم يطيبوا على غرضهم، parce que من بعد نحيهم يطيبوا، نحيهم باش نديرو la sauce blanche تاعنا داخل les sucs هادوك. كيطيبوا هادو الحوايج نغطيهم برك هكذا باش الزروديه تطلق ماها، الماء تاعها. هاد الفلفله تاني. donc ادعيو قبايليت إمي يقلى ال poulet ني ويزيضني تيسكرتني. ارني غاس الملح دي فلفله بركان، ومن بعد ارويغ bien. ارني غاس فلفل تبسطوح يكزما تبسطوح سنة غنجاوين ال maïs. ارني غاس تزرود ديال تبسطوح توا تطيطوح الكثوره. تجي غاكاي غاتسو اسخب غاكا وحده وحده، تجي غاتسو اما تسو هذيك صغا كويت الخضره، يعني غاد نقول اكو تسكنا كان نخدم la sauce blanche. هنا نديرو les petites brochettes بال poulet. انا عندي هنا poulet، عندي هنا ال poulet قطعته مربعات، شوفوا هكذا مربعات. تتبيله رائعه. درت déjà les brochettes، بزاف ما نزلتش la vidéo تاعي parce que درتو قبل رمضان بيومين، ومن بعد ننزله لكم تشوفوه كيفاش التتبيله هذيك كيفاش درتها. donc عندي هنا مربعات تاع الدجاج، عندي فلفل كحل، عندي les épices spécial poulet، عندي شوية ثوم، ملح، فلفل كحل، شوية ماشي معدنوس هذا، هذه الدبشه، حشيش مقطفه، شوية برك حشيش مقطفه. درت لها جوج مغارف كبار تاع كاتشوب. شوفوا هذا الكاتشوب، على باليش اذا يبان لكم. voilà، جوج مغارف تاع كاتشوب ومغرفه صغيرة تاع la moutarde، voilà هاي، ومغرف كبيرة تاع الخل. هاد عبد قبيليت خدم ازل تيدمرت نو يزير كزمغ تكا تيكاريين. خدم شوية الفلفل بركان، الملح، les épices spécial poulet، شطوح حشيش نشربها، تا غنجاوت la moutarde تبسطوح. راني غاشي طوح تيسكارت، تا غنجاوت الخلطة مقران تسنى غنجاوين الكاتشوب. هاتايا نستخدم غير الكركم فلا تربي غا كاكايا نكذايا هي الخضره. هاتا تعقيت طوماطيش تبسطوح في فلفل تزكواغ في بصلت وحيد ذي فلفل زكزاو. هنا درت قسمت الخضره. هنا عندي طوماطيش، فلفله حمراء، فلفله خضراء مع بصل. دوك كاين هذه الخلطة نخليها كيف c'est-à-dire تجي شوية تتسقم هكذا. كيفاش نقولوا لها déjà؟ قولوا له في التعليقات. نخليوها داخل التتبيله تاعها هكذا تنجي كايني غات voilà اتمارينيا. voilà، j'ai trouvé le mot. اتمارينيا داخل التتبيله نداكلاس داخل نداكلاس. كي en attendant هذا كمل نسوغ المقارونيو. صحيح dans les abats، هذا خدمة les abats نداكلا وتكزمغ تيطاطاح اسايني المنو نراتي الدجاج في الدجاج دا شو خدمة دوك une petite quantité شي طوح شي طوح. شربة سعير. donc مشيت شي طوح كل يوم ندير شي كبغا ديغاس ناكل البغير obligé هاتاين. donc نروح نكمل غادي دماغ كنت دسكين غا مكرا خدمة les brochettes ندقلاو en attendant اتقول الخضرانيه نكي غادا هي غنخدم كيزقان les abats ندقلاو غاد نقول. نحيت هذيك الخضرة صفيتها هكذا، شوفوا نحيتها voilà طابو. دوك ندير 2 مغارف تاع فرينه، شوفوا ندير 2 مغارف تاع فرينه باش ندير une sauce هكذا. 2 مغارف تاع فرينه، نزيد كاس حليب ونستنى كاس حليب، نخلط هكذا، ندير une sauce blanche مذاق يجي روعه. ناخذ خير نفوي دوك يروحو هادوك les grumeaux. نزيد الكاس الاخر تاع حليب، donc عندي 2 كيسان تاع حليب voilà. donc عندي هنا 2 مغارف تاع فرينه مع 2 كيسان تاع حليب، نخليها تختار. وهادوك les sucs كاع القاع لازم يغلي باش ياخذ هادوك les sucs. donc خدمة سيني فنجان نوام، سيني فنجان الفرينة، سيني فنجان نوشكيا سنات غنجاوين الفرينة تورا غاس اسخدم شي طحن الملح، شي طحني فلفله بركان. شوفوا هنا زدت الفلفل الكحل والملح. انا نحبها هكذا توت la sauce، نحبها تبدي هكذا brune، ما نحبهاش هكذاك بيضة. donc هكذا راهي طابت. نزيد هادوك هذيك الخضرة اللي نحيتها داخل voilà. انا طيبت المقارون déjà، راني طيبت المقارون، نخليهم هكذا شوية ومن بعد نزيد المقارون من فوق. نروحو نشوفوا les petites brochettes. voilà les brochettes تاعي درتهم هكذا في هادو تاع الحديد. الا ما عندكمش ديروا هادوك تاع الخش، هادوك تاع الحطب، بصح لازم تديريهم في الماء au moins 6 سوايع، لازم يرطبوا باش ما يتحرقوش في ال four. انا نديرهم في ال four. السنيوه تاعي دهنتها بشوية زيت، نسيت ما قلت لكم داخل هذيك التتبيله زدت مغرف كبيرة تاع زيت الزيتون. voilà دهنت البلاطو تاعي. دوك هادو نسقمهم bien، نديرهم داخل ال four يطيبوا، ومن بعد نشوفوا كلش مع بعض في طبق تقديم. طبق تاعي واجدين. هاو les brochettes تاعي كيفاش جاو، les petites brochettes تاعي. هاي les pâtes ب la sauce mexicaine. سخنت هذيك les pâtes في زبدة شوية ملح، ودرت la sauce من فوق طابت. هاي الشريبه تاعي bien sûr. اما لا نقول لكم صحة فطوركم، الى اللقاء الوصفات القادمة ان شاء الله. restez chez vous.